السلام عليكم، مرحبا بكم العائلة الزينة تاعنا. اليوم جبنا لكم موديل اخر تاع porte-chaussures اللي حاجة تبارك الله finition ما نحكيكمش. Voilà، هذه الاناقة اللي راكم تشوفوا فيها والتحفه هذه تبارك الله راهي جاية sans miroir كما راكم تشوفوا. الناس اللي تحب sans miroir واللي عندها الضيق في الدار spécialement، ولا الناس اللي تحب ما ديرش بزاف مساحة التخزين، voilà، ما عند شغل تحط في بلاصة صغيرة. Voilà، هذه هي ال porte-chaussures، راهي تجيب ال bois hêtre كما نشوف la couleur blanche، وراهي فيها لهنايا زينة حاجة خفيفه، motif تاعها بال doré، soit في ال porte تاعها ولا في le tiroir télescopique. Voilà، نضربوا طلع على la porte ouvrante كما نشوفوا الداخل، وين نلقاو اربع les étagères راهم جايين بطريقة عادية ماشي inclinées. Voilà، avec le bas تاعها ثاني تولي خمسه، وراهي فيها مساحة تخزين كبيرة تبارك الله. Voilà، تشوفوها صغيرة بصح تحقروها انتم كي تدخل تلقاو حاجة شابه. Voilà، نفتحو ثاني le tiroir تاعها télescopique، وين نلقاوه ثاني كبير الداخل، وثاني هو يبان لكم صغير بصح كي تفتحو ثاني تلقاو حاجة كبيره، ماشي حاجة كبيرة كبيرة بزاف، يعني على قيسها. Voilà، كيما نشوفو. ونزيدو نضربو طله ثاني في الفوق، نلقاوها راهي بالقاعدة تاعها الزجاجيه وبالاطراف تاعها لهنايا بالخشب الزان تاعنا اللي عودناكم به في porte-chaussures كاع. راهي قلنا لكم بال porte بخشب الزان la couleur blanche، وراهي فيها من العرض تاعها من لهنا فيها 61 centimes، le profond تاعها راه فيه 35 سنتيم، والارتفاع تاعها راه فيه 125 centimes. Voilà، هذه المواصفات تاعها. ثاني تزيدو نكملوا المواصفات تاعها ب les pieds اللي راهم جايين مرفودين على الارض وراهم جايين قباله عاليين. Voilà، تعطيكم اريحية تحت باش تمسحوا الارضية تاعكم. وكما قلنا لكم، هذه la porte-chaussures راهي للناس اللي عندها ضيق ولا حبت دير مساحة صغيرة في الدار. Voilà، ما تديكمش بزاف l'espace، وراهي بسعر 2 ملايين و800 فقط مع خدمة النقل والتوصيل حتى باب المنزل.